الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فإن لم تفعلوا ولا تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الله
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والحيبة والقدرة والكبرياء والجمالوت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم اجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بأحدي أوفي بأحدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حتة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجسا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا وتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك ففعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاكهة لونها تسر الناظرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا يموت قدوس ربنا ورب الملائكة والروح الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعدها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يحبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا وتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لا تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله أحدا فلن يخلف الله أحده وأم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى ما كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم سارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون بالكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفتطمعون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تحوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدق لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يؤمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يؤمر والله بصير بما يعملون. قل ما كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. ما كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر سبحانك اللهم وبحمدك الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من
سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله استغفر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا بالأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة ذلك بأنهم كانوا أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس
أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان ملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم اجرنا من النار يا مجير يا مجير. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي وآله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. فحينا ربنا بالسلام وادخلنا جنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رحمن الرحيم. دل مارک مستقیم حق ایاک نعبد و ایاک نستعین. مولا تبارک تعالیٰ آج پہلی رمضان کی تراویح مولا تبارک پڑھنے میں سننے میں کوئی خطائے لغزشوں اپنے فضل کو مجھ سے معاف فرما، اس کو اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول فرما لے. تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمانے عالی شان ہے کہ رات میں جو قیام کرتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. مولا تیری رضا کے لیے رمضان المبارک کی رات میں قرآن شریف سننے کے لیے ہم کھڑے ہوئے قیام کیے. مولا تبارک تعالیٰ اس قیام کو قبول فرما، ہم سب کی بخشش فرما دے، ہم سب کی گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے. مولا تبارک تعالیٰ جو اجر کا تو نے وعدہ کیا ہے وہ عطا فرما دے. مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما. یہاں جتنے لوگ مولا تبارک تیری نماز کے لیے تیری عبادت کے لیے آئے، قیام کے لیے مولا تبارک سب کی قیام کو قبول فرما اور اس سے بہتر اجر عظیم عطا فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. انشاءاللہ وتر اور نوافل پڑھنے کے بعد آپ تشریف ضرور رکھیں. ہم نے جو قرآن شریف پڑھے ہیں تو عربی ہم جانتے نہیں، تو کیا تفسیر ہے، اس کے معنی مفاہیم کیا ہے، اس کا جاننا بھی ضروری ہے. جب جان کر کے ہم پڑھیں گے اس کا ڈبل ثواب ملے گا. تو جب اتنا وقت دیے ہیں تو 10 منٹ زیادہ نہیں ہوگا، تو 10 منٹ آپ دیں گے تو انشاءاللہ اس کا بہت ثواب ملے گا. اللہ ہمارے عمل کو قبول فرمائے. السلام علیکم. فجر کی جماعت کی ٹائمنگ انشاءاللہ آج سے 4:20 پہ ہوگی. رائٹ آفٹر سحری ختم ہونے کے فوراً بعد اذان ہو جائے گی. 4:08 پر 9 منٹ پر اذان ہوگی اور 4:20 پہ جماعت ہوگی. تو آپ انشاءاللہ اس کا بھی اہتمام کریں گے. جزاک اللہ خیر. یاد رکھے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ارشد کہ عشاء کی نماز باجماعت پڑھنا اور فجر کی خاص طور سے رمضان میں بہت ہی فضیلت والی بات ہے. تو ہم نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی ہے، تو فجر بھی انشاءاللہ ہم جماعت کے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ. الصلاۃ واجب الوتر. اللہ اکبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا وآله صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدارين. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى الله تعالى على خير خلق من نور عرش محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولبيته أجمعين. الفاتحة.
قال الله تبارك وتعالى في شأن عظمة حبيب الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي وآله صلى الله عليه وسلم عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آپ حضرات قریب سے قریب آ جائیں. انشاءاللہ حضرت علامہ مولانا حافظ القاری شمساد صاحب قبلہ مدعو علی انشاءاللہ قرآن کی تفسیر فرمائیں گے. آپ قریب سے قریب آ جائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ذرا احباب اگر آپ حضرات ذرا تشریف لائیں گے آگے تو بڑا اچھا رہے گا. ایسے میں قریب آ جائیں. درود پاک پڑھ لیں گے مرتبہ اور اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سب سے پہلے میں مبارکباد پیش کروں گا ان حفاظ کو، حافظ طلحہ، حافظ فراز، حافظ نبیل، حافظ سلمان، حافظ اشرف، قاری صاحب. الحمدللہ آپ سوچیں کسی مسجد کے لوگ ایک حافظ کے لیے ترستے ہیں، ایک حافظ کے لیے ترستے ہیں، اور الحمدللہ ہمارے ہاں حفاظ کی ایک جماعت ہے الحمدللہ، اور ہر ایک سے بڑھ کر الحمدللہ. جس طرح ان حفاظ کرام نے تلاوت کی، دل سے دعا نکل رہی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو سلامت رکھے اور ان کو نظر بد سے بچائے رکھے. ماشاءاللہ بہت زبردست تلاوت کی اور بہت لطف آیا الحمدللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے اور ان کے والدین کو اجر جزیل عطا فرمائے اور اس ادارے کو بھی دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. عزیزان محترم، آج ہم نے اور آپ نے 1¼ پارہ، ایک پارہ اور دوسرے پارے کا 4 میں سے ایک حصہ تلاوت کیا ہے الحمدللہ رب العالمین. ابتدا میں سورہ فاتحہ جس کو سورہ شفا اور سورۃ الفاتحہ، سورۃ السبع المثانی بہت سارے ناموں سے یاد کیا جاتا ہے، اور اس کی بہت ساری فضیلتیں وارد ہے جو کتب حدیث میں، کتب فقہ میں مذکور ہے. اور اس کے بعد پھر سورہ بقرہ جو قرآن مقدس کی سب سے بڑی صورت ہے، اور اسی سب سے بڑی صورت میں قرآن کی سب سے بڑی آیت بھی ہے جو انشاءاللہ کل تلاوت کی جائے گی، جس کو آیت دین یا آیت قرض سے جانا جاتا ہے. تو اس کا تقریباً آدھا حصہ یعنی سورہ بقرہ کا آدھا حصہ تلاوت کیا جا چکا ہے الحمدللہ، اور آدھا جو باقی ہے تو انشاءاللہ اس کی تلاوت کل کی جائے گی. سورہ بقرہ کی ابتدا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کی 3 صنفیں، 3 قسمیں بتائی ہیں کہ انسان 3 طرح کے ہوتے ہیں. ایک وہ جو مومن ہوتے ہیں، اور پھر مومنوں کی صفتیں بیان کی ہیں کہ وہ اللہ سے ڈرتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں جھکتے ہیں وغیرہ وغیرہ، اور پھر ان کے بارے میں نتیجے کے طور پر ارشاد فرمایا کہ یہی لوگ کامیاب ہیں دراصل. پھر اس کے بعد کفار کا تذکرہ کیا کہ جو کفار ہیں ان کے لیے عذاب عظیم ہے، اور پھر منافقین کے لیے ارشاد فرمایا گیا کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو یہ سوچتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کو دھوکے میں رکھے ہوئے ہیں، جبکہ دراصل یہ خود ہی دھوکے میں ہے، یہ خود ہی دھوکے میں ہے. اور ایک دوسری آیت کریمہ میں ارشاد ہوا کہ یہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور پھر آگے چل کے رب تبارک و تعالی نے مؤمنین کے اجر کا بیان فرمایا کہ مومنوں کو کیا اجر ملے گا. تو ارشاد ہوا وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ، جو ایمان لے آئے اور جنہوں نے نیک عمل کیا ان کے لیے جنت ہے، ایسی جنت جس میں نہریں ہوں گی، اور جو جنت کا نقشہ کھینچا ہے اس کو آپ صرف پڑھتے جائیں اور اپنے نصیبے پر رشک کرتے جائیں. رب تبارک و تعالی ہم سب کو ایمان کے ساتھ رکھے اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. آگے چل کے رب تبارک و تعالی نے بڑی مختصر میں آگے بڑھ رہا ہوں، حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ
کس طرح سے رب تبارک و تعالیٰ نے انہیں جنت میں قیام کا حکم دیا، اور پھر کس طرح سے اس کی جب مشیت ہو گئی تو پھر جنت سے دنیا کی طرف ان کو بھیجا گیا۔ اور یہاں پر یہ بات بھی قابل غور رہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا تھا، اور پھر کس طرح سے ابلیس کو بھی رادے بارگاہ کیا گیا، یہ سارا واقعہ تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا۔ الحمدللہ رب العالمین۔ آگے چل کے خاص طور سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جماعت کا ذکر ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کی قوم بڑی ہی اڑیل، بڑی ہی سرکش قوم تھی، کہیں کچھ اور کرے کچھ۔ اب آپ سوچیں کہ جن کو دنیا میں ہی جنت کی نعمتوں سے سرفراز کر دیا جائے تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اللہ کا اور شکر بجا لائیں، لیکن جنتی کھانا دیا جائے تو کہہ رہے ہیں کہ ہم کو دال چاہیے، ہم کو گوبھی چاہیے، ہم کو سبزی چاہیے، ہم کو فلاں چاہیے۔ اور پھر ہوتا یہ ہے کہ جب اللہ کی رحمت کی کوئی قدر نہ کرے تو رحمتیں چھین لی جاتی ہیں۔ ان کا تذکرہ بڑی تفصیل کے ساتھ، اور کس طرح سے انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک طرح سے چیلنج کیا، وہ سارا واقعہ بیان کیا گیا۔ اب سوچیں، یہ ایسی قوم کی نبی کہہ رہے ہیں اللہ پر ایمان لے آؤ، تو یہ قوم کہہ رہی جب تک کھلم کھلا رب کو ہم دیکھ نہیں لیں گے ایمان نہیں لے آئیں گے، کھلم کھلا دیکھیں گے تب ایمان لے آئیں گے۔ ارشاد ہوتا ہے، اے قوم بنی اسرائیل تمہاری کیا بساط ہے، اللہ رب العزت کی وہ ذات ہے جس کو کھلم کھلا دنیا کی آنکھوں سے کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا۔ ہاں، ایک آنکھ ایسی ہے جس کو دعوت دے کے بلایا جائے گا اور دکھایا جائے گا۔ اور معراج کی رات میں ہم سب کے آقا، ہم سب کے سرور کو معراج کی رات میں بلایا گیا، اور اپنے جلوے باری سے رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو سرفراز فرمایا۔ یہ وہ عظیم آیتیں ہیں جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کا تذکرہ۔ اس سورت کو دراصل بقرہ کا نام دیا گیا۔ بقرہ عربی زبان میں لفظ ہے، عربی زبان کا، جس کو اردو میں ہم گائے کہتے ہیں۔ اور واقعہ یوں ہوا کہ ایک شخص کا قتل ہو گیا، اور جو قاتل تھا، کلر تھا، اس کا پتہ نہیں چل پا رہا تھا، تو لوگ آئے اور کہا موسیٰ علیہ السلام آپ بتائیں کہ اس کا قتل کرنے والا کون ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رب کی بارگاہ میں التجا کی، تو حکم ہوا کہ ایک گائے ذبح کرو، ذبح کرنے کے بعد گائے کے گوشت کے ایک حصے سے اس مقتول کو، مردہ شخص کو مارو، وہ کھڑا ہو کے بتا دے گا کس نے قتل کیا۔ تو گائے کا تذکرہ اس میں آیا، اس وجہ سے اس پوری سورت کا نام ہی گائے والی سورت رکھ گئی۔ اب ہوا کیا؟ اب ان کو فوری طور پہ یہ کام انجام دے دینا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے جرح کرنا شروع کر دی، اور کہ گائے کیسی ہونی چاہیے، گائے کا کلر کیسا ہونا چاہیے، اس کی عمر کیا ہونی چاہیے، بڑی ہونی چاہیے، چھوٹی ہونی چاہیے، طرح طرح کی باتیں۔ تو اللہ رب العزت کی طرف سے حکم ہوتا گیا، یہ ہونی چاہیے، یہ ہونی چاہیے، یہ ہونی چاہیے۔ آخر میں اس گائے کی جو صفت بیان کی گئی تھی، ایسی گائے تھی کہ اس کو خریدنے کے لیے بہت سارے، سمجھ لیجئے، پونجی کو ان کو جمع کرنا، اور حکم یہ ہوا تھا جس کے پاس وہ گائے تھی، وہ بیان کی ہوئی گائے، اس کو یہ حکم ہوا تھا کہ اس گائے کو ذبح کرنے کے بعد اس گائے کے پوست میں، کھال میں پورا کا پورا سونا بھروانا، یہ اس کی قیمت ہوگی، کیونکہ انہوں نے اس طرح سے اللہ کی بارگاہ میں گستاخی کی، کیسا ہونا چاہیے، کلر کیسا ہونا چاہیے، کس طرح کی ہونی چاہیے، لمبی ہونی چاہیے، چھوٹی ہونی چاہیے، وغیرہ وغیرہ، تو حکم ہو گیا کہ ایسی ہونی چاہیے۔ اور پھر جب گائے کو ذبح کیا گیا، اسے تو ذبح کرنا نہیں چاہتے تھے، لیکن حکم تھا تو کرنا تھا ہی، اور جب ذبح کیا گیا اس کے بعد گوشت کے ایک لوتھڑے سے اس مردہ شخص کو مارا گیا، تو وہ کھڑا ہو کے بتا دیا کہ میرے چچا زاد بھائیوں نے ہی مجھ کو قتل کیا تھا۔ بہرحال اس آیت اور اس صورت کا ایک بڑا مفہوم جو ہے وہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد زندگی پر رب تبارک و تعالیٰ نے اس صورت کے اندر بے شمار دلیلیں پہ فراہم فرمائی۔ اب آپ دیکھیں یہ واقعہ مرنے کے بعد زندہ ہونے پر، اور ابھی کل انشاءاللہ تلاوت کی جائے گی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ کہ انہوں نے کہا کہ اے اللہ
یہ مردے کیسے زندہ ہوں گے، اس پر رب تبارک و تعالیٰ نے دلیل دی، یہ دیکھو اس طرح سے زندہ ہوں گے۔ حضرت عزیر علیہ السلام کا واقعہ کہ اللہ یہ بستی تو الٹ پلٹ گئی ہے، اس کے لوگ کیسے زندہ ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر دلیل دی۔ اور اسی طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں دوسرے لوگوں نے بھی کہا تھا کہ اے اللہ یہ مرنے والے لوگ زندہ کیسے ہوں گے، تو جنہوں نے یہ کہا تھا کہ زندہ کیسے ہوں گے، رب تبارک و تعالیٰ نے انہیں ہی موت دی اور پھر انہیں زندگی دی اور کہا کہ ایسے زندہ ہو۔ تو سب سے بڑی دلیل کے طور پر یہ صورت جو ہے وہ اس پر ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ انسان کو زندگی ختم کرنے کے بعد اس کو پھر سے زندہ کر دینے پر قادر ہے، اور پھر قیامت اسی اعتبار سے قائم ہوگی۔ سو اس پہ بڑی دلیل یہ ہے۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ اس صورت کو پڑھتے رہیں اور قیامت کو یاد کرتے رہیں، اور رب کی بارگاہ میں دعا بھی کرتے رہیں کہ اے اللہ وہ قیامت کا دن جو بہت ہی ہولناکیوں والا ہوگا، اے اللہ ہمیں یہ توفیق عطا فرما کہ ہم ایمان کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہوں اور تیرے محبوب کی شفاعت ہم سب کو نصیب۔ ہم یہ دعا کرتے رہیں۔ اور ایک آخری بات آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا کی تھی وہ بھی ہم لوگوں نے آج پڑھی ہے، ربنا وبعث فیہم رسولا، کہ اے اللہ اس قوم کے اندر اپنا ایک محبوب رسول جلوہ گر فرما دے۔ اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں اپنے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا بن کے آیا ہوں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت بن کے آیا ہوں، اور اس آیت کریمہ میں سرکار کی ولادت کا تذکرہ کیا گیا۔ گویا سرکار کی ولادت کا تذکرہ قرآن کے پہلے ہی سورت سے شروع ہو جاتا ہے۔ کہاں ہیں وہ لوگ جو سرکار کی ولادت پر طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ ذرا قرآن کو صحیح سے پڑھو تو تمہیں پتہ چلے گا کہ رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے تذکرے کہاں کہاں فرمائے۔ رب تبارک و تعالیٰ ہم کو، آپ کو، سب کو صحیح طور پر قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ نے اگر زندگی رکھی انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور ہم انشاءاللہ روزانہ 10 سے 15 منٹ اس تفسیر کے سلسلے کو آگے بڑھاتے رہیں گے، مختصر میں لیکن جامع طور پر انشاءاللہ آپ کے سامنے کچھ باتیں ڈائریکٹ قرآن سے رکھنے کی کوشش کریں گے۔ رب تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سلامت رکھے اور ہم سب کے روزوں، نمازوں اور تمام تر عبادتوں کو قبول فرمائے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ صلاۃ و سلام۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، اور کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، اور بھیجے سب ان کی شوکات پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا آقائی یا مولائی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر ہم مغرق، خذ یدی خذ یدی خذ یدی سہل لنا اشکالنا۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔